السلام عليكم أعزائي التلاميذ. غنشوفو chapitre 2 extraction, séparation et identification des espèces chimiques, tronc commun, sciences biof. Premièrement غادي نعرفوا شنو هو l'extraction, une définition de l'extraction. L'extraction d'un produit contenu dans un mélange, on provient à le faire sortir de ce mélange. يعني أننا تنخرجوا هاد l'espèce chimique من داك الخليط. وغادي نشوفوا هنا مجموعة من لي تكنيك أو بعض التقنيات ديال الاستخراج، لي تكنيك ديكستراكسيون، يعني التقليدية أو المستعملة في قديما أو كذلك الطرق الحديثة التي تستعمل في المختبرات. داكور دونك غنشوفوا هاد لي تكنيك ديكستراكسيون. أول تقنية هي لو بريساج أو تقنية العصر أو الضغط أو التعصير. Donc, le pressage, cette opération consiste à faire sortir un produit en exerçant une pression. يعني كنطبقوا واحد الضغط على داك المنتوج باش نخرجوا منه داك العنصر او داك ليليمون ليسبيس شيميك او النوع الكيميائي، كمثلا العصر اكزومبل بريساج دوليف pour obtenir de l'huile، يعني عصر الزيتون للحصول على الزيت. التقنية الثانية هي l'enfleurage. Elle consiste à extraire naturellement le parfum des fleurs grâce à l'absorption effectuée par les corps gras. يعني هنا كنخرجوا لنا العطر من الورود باستعمال بطبيعة الحال الأجسام الشحمية أو الشحوم. التقنية كانت تستخدم قديما لاستخراج العطور، كتسمى لونفلوغاج أو التوريد. يعني كنوضعوا دوك الورود في الشحمة فيتم امتصاص الشحوم لي غريس لاروم أو بيان البارفان ويتم استخلاصه من بعد. التقنية الأخرى هو l'hydrodistillation أو ما يسمى بالتقطير المائي. دونك هاد l'hydrodistillation ça veut dire أو كتسمى كذلك بالentraînement à la vapeur أو استخراج بصفة عامة. Donc l'hydrodistillation est une méthode d'extraction dont le rôle est d'entraîner les composés volatiles des produits naturels avec la vapeur d'eau. يعني يتم استخراج هذوك الأنواع أو المركبات المتطايرة باستعمال بخار الماء. Ce procédé est aussi appelé entraînement à la vapeur، تسمى كذلك يعني استخراج باستعمال البخار. وكتستلزم لنا هاد التقنيه لا تكنيك ديدروستيلاسيون واحد لو شيما ولا واحد التركيب تجريبي يعني خاص. غادي نحاولوا نتعرفوا على الاجزاء ديالو يعني في هاد الفقرات هذه اللي كتكون ليا من مجموعه من لي زيليمون. دونك ليكستراكسيون دي زاروم دو لا لافوند، غناخذوا المثال الاول هو استخراج ديال نكهه الخزامه باستعمال تقنيه التقطير المائي و بيان ليدروديستيلاسيون ou bien distillation simple. Dans le ballon on introduit 10 grammes de fleurs de la lavande، يعني في الحوجله كنضيعوا واحد 10 غرام من زهور الخزامه. on ajoute 100 ملل d'eau distillée، ونضيف اليها 100 ملل من الماء المقطر. on chauffe à ébullition pendant environ 30 minutes، يعني نقوم بتسخينه واحد المده ديال 30 دقيقه. هنا العمليه ديال التسخين حتى كتوصل لنا التبخر. Donc l'ébullition du mélange d'eau et du produit créé à un courant de vapeur، يعني ان داك الغليان تاع الماء محمل بالعطر تاع الخزامه فيتبخر لنا بطبيعه الحال عبر هذا الانبوب ولا هذا الجهاز يسمى جهاز التقطير. دونك البخار يتحول باستعمال هذا المبرد وبيان لو ريفريجيرون او، يتحول لنا الجزيئات ولا البخار الى قطرات من الماء محمل بالعطر الخزامه. vapeur d'eau et vapeur d'huile essentielle des produits، يعني أنه البخار ديال الماء وكذلك البخار ديال الزيت الأساسي للمنتوج. هنا كمثال مثلا الخزامة وبيان لا لافون. كما تلاحظوا هنا في الشكل عندي هذا هو الأنبوب، عندي أنبوب خارجي. قال لك on condense ce mélange gazeux pour obtenir un distillat، يعني نقوم بعملية ديال التكثيف أو التكاتف للتحول من الحالة الغازية إلى الحالة السائلة. Ce distillat est constitué d'eau à l'état liquide et d'huile essentielle à l'état liquide، يعني هذيك القطره ولا العصاره اللي تنحصلوا عليها في هذا البيشير او في هذا الكاس. دونك فهي كتحتوي على الماء وعلى الزيت الاساسي الويل اسونسيال. الكثافه ديالو هنا كتكون اقل من ديال الماء، لذلك كي يعني تفصل تولي عندي دو فاز او طورين. لكن كما كتلاحظوا هذا المبرد هذا وبين لي ريفريجيرون تيكون هذا الرقم 5 يتم دخول الماء البارد وتيخرج لنا الماء الدافئ
وداك لا سيركيلاسيون دو هي اللي كتدير لنا العمليه ديال التكاتف او تكتيف البخار الى قطرات، وبالتالي كنحصلوا على لو ديستيلا او بيان القطاره ديال يعني قطاره، فهي مكونه من لو à l'état liquide et aussi l'huile essentielle او الزيت الاساسي، كمثال هنا للخزامه الحاله ديالو كذلك لطا ليكيد او الحاله السائله. بالنسبه للhuile essentielle est un peu miscible avec l'eau et moins dense que l'eau. elle surnage ça veut dire ان هاد الزيوت الاساسيه كتكون اقل يعني غير peu miscible avec l'eau يعني غير قابله للامتزاج مع الماء، و moins dense اقل كثافه من الماء. دونك elle surnage ça veut dire انها تطفو فوق الماء لان الكثافه ديال الزيت اقل من الكثافه ديال الماء، يعني moins dense. هنا باش نحصلوا باش يكون لنا العمليه ديال الفصل سهله، باش نفصلوا pour faire يعني la séparation de l'huile essentielle et aussi de l'eau. donc هذه هي لا تكنيك اون جينيرال. من بعد كنشوفوا فاش نحصلوا على هذيك لي دو فاز، الطور المائي والطور العضوي ولا الزيت l'huile essentielle. donc le distillation obtenu ne permet pas la récupération de l'huile essentielle، يعني ما كتسمحش لينا بالحصول على الزيت الاساسي. كنستعملوا par simple décontation nous allons extraire cette huile essentielle، يعني باستعمال عمليه ديال التصفيق لا ديكونتاسيون كنحصلوا على هذا الزيت الاساسي. دونك كناخذوا ديك القطره بيان لو ديستيلا كنوضعوها في واحد الاناء زجاجي خاص، يعني واحد لا فيروري بارتيكولير اللي هي لومبول اديكونتي او ما يسمى عليه بحبوبات التصفيق. وفي هاد لومبول اديكونتي تيبان لينا جوج ديال لي فاز او طورين، فاز سوبيريور طور علوي وفاز انفيريور طور سفلي. دونك هي التقنيه اللي غادي نشوفوا مصاحبه للهيدروديستيلاسيون هي ليكستراكسيون بار سولفون او الاستخراج باستعمال المذيب. الور بور اكسترير باغ اكزومبل هاد لويل اسونسييل مع الزيت، ولا غنشوفوا شي طريقه اخرى. دونك توجور اون كناخذوا ديك الديستيلا اللي عندنا تنديروها في واحد لومبول اديكونتي او حبوب التصفيق، وباختيار واحد المذيب ملائم يتم استخراج او يتم الفصل او هاد الانواع الكيميائيه والحصول على l'huile essentielle de la lavande كمثال. اذا هاد المرحله غنشوفوها بالتفصيل l'extraction par solvant. دونك تستلزم بالضروره واحد الجهاز او واحد لا فيروري بارتيكولير. l'extraction par un solvant se réalise dans une ampoule à décompter، يعني كنقوموا بها في واحد الحبابات تسمى حبابات التصفيق امبول à décompter اللي عندها هذا الشكل هذا بحال واحد البالون، واحد الصنبور صغير لتحت. pour extraire une espèce dissoute dans l'eau on utilise un autre solvant non miscible avec l'eau، يعني باش نستخرجوا واحد النوع كيميائي مذاب في الماء كنستعملوا واحد المذيب اخر غير قابل للامتزاج مع الماء non miscible avec l'eau، يعني غير قابل للامتزاج مع الماء. هذا كشرط اول. داكور. هناك شرط ثاني باش نختار المذيب pour choisir le solvant convenable او المذيب الملائم لهذه العمليه ديال الاستخراج. هو غادي نشوفوا يعني لا solubilité ديال ليسبيس شيميك dans le solvant، يعني plus soluble dans le solvant que dans l'eau، بمعنى انه اكثر ذوبان هي في المذيب من ذوبانيته في الماء. اذا هناك شرط اساسي لاختيار pour choisir le solvant ضروري يكون non miscible et l'espèce chimique plus soluble dans le solvant que dans l'eau. donc هنا l'espèce chimique doit être plus soluble dans le solvant que dans l'eau. باش هذا الشرط الثاني هذا باش تسهل لنا العمليه ديال الفصل النوع الكيميائي، يعني يتم فصله عن المحلول المائي و باستعمال بطبيعة الحال المذيب ou bien le solvant. D'accord. donc l'espèce chimique doit être plus soluble dans le solvant que dans l'eau. إذا هنا العملية ديال الفصل تستلزم واحد مجموعة من les conditions هي la non miscibilité et aussi la solubilité
ديال l'espèce chimique dans le solvant aussi المفهوم ديال la densité. Donc l'extraction d'espèces chimiques à l'aide d'un solvant s'appuie sur les notions de densité, de solubilité et de miscibilité. يعني مفاهيم الكثافة la densité, de solubilité ذوبانية et de miscibilité يعني قابلية ديال الامتزاج أو غير قابل للامتزاج. دو مفاهيم مهمة جدا من خلال واحد الجدول واحد الطابلو تنستعملوه لمعرفة أو لاختيار لو سولفون كونفونابل. ونشوفوا هادشي أمثلة يعني في هاد لاكتيفيتي نيت أو بيان في كيلكو زيكزارسيس بعض التمارين غنشوفوها من بعد. هنا خدينا واحد المثال اكستراكسيون اكزومبل اكستراكسيون دو ديود أو استخراج ثنائي اليود. l'extraction du diode d'un mélange. Donc عندنا واحد لا سوليسيون aqueuse de diode واحد المحلول مائي يحتوي على ثنائي اليود بالإضافة إلى مركبات أو أنواع كيميائية أخرى دي زوتر اسبيس شيميك. إذا هنا غادي نستعملو نفس التقنية البروتوكول اكسبيريمونتال انترودوير لو ميلونج دون لومبول اديكونت. يعني ضروري هذاك الخليط نديروه في ديك الحبابة ديال التصفيق. أن هي التقنية أو لا فيروري يعني الملائمة لهذه العملية. puis ajouter le solvant. بعد ذلك نضيف تدريجيا المذيب كمثال هنا الهيبتان فهنا نوع من الألكانات. ناخذ هذا المذيب هذا وكنضيفوه تدريجيا ونجوت ديليكاتمون لو سولفون في لا سوليسيون اكوز او بيان في الخليط ديالنا. السولفون هذا لو هيبتان سي ان سولفون اورغانيك ليكيد moins dense que la solution aqueuse et non miscible avec l'eau. Donc فهو عبارة عن مذيب عضوي سائل أقل كثافة من المحلول المائي وغير قابل للامتزاج مع الماء avec l'eau. مزيان. إذا بعد ما قمنا بهذه العملية ديال إضافة المذيب إلى المحلول المائي غتجي المرحلة الثانية هي agiter يعني l'agitation agiter laisser décompter et dégazer. يعني نقوم بتحريكه ثم نتركه يتصفق واحد المدة في لومبول اديكونتي اي ديغازي يعني يتم ازالة الغاز منه. يعني يتم ديك في ديك لومبول اديكونتي عندها واحد السدادة يتم فتحها لخروج يعني الغازات يعني بعض الغازات. ابري اجيتاسيون بعد التحريك on laisse يعني l'ampoule à décompter تتصفق ونلاحظ on observe deux phases أو نلاحظ وجود طورين. يعني طور علوي phase supérieure اللي فيه الهيبتان ou bien الهكسان بلس لو ديود و phase inférieure اللي هو solution aqueuse ولا المحلول المائي. إذا هنا كيدار عندي دو فاز طور علوي وطور سفلي. لا فاز اكوز او الطور المائي هو لا فاز انفيريور لو هي الطور السفلي كتكون من الماء. ولا فاز اورغانيك او الطور العضوي هو لا فاز سوبيريور يعني الطور العلوي الذي يحتوي كونتيان لو ديود اي لو سولفون هيبتان كيحتوي على ثنائي اليود والمذيب. هنا كمثال لو هيبتان ولا الهكسان هي مجموعة من المذيبات يتم اختيارها وفق شروط معينة. إذا بعد ما حصلنا على هاد الطورين بيان هاد لي دو فاز تجي العملية ديال معالجة الطور العضوي. on observe donc la phase organique كما سبق وقلنا. هنا يتم معالجة هذاك الطور العضوي يعني بعد التخلص أو إزالة الطور المائي. on récupère la phase contenant le diode et le solvant. ناخذ هذاك الطور العلوي الذي يحتوي على ثنائي اليود والمذيب ونضعه في كأس يعني on met dans un bécher puis on fait يعني واحد المرحلة الموالية يعني سنقوم بالتخلص من المذيب والاحتفاظ فقط بالعنصر. Donc on récupère la phase contenant le diode et le solvant. Après évaporation du solvant on recueille le diode solide. يعني بعد العملية نتاع التبخير الهبطان فهو سهل التطاير وتبقى لنا ثنائي اليود يعني متوضع أو صلب
في الكأس دون لي بيشير. وبهذا كنكونوا يعني فصلنا هاد الثنائي اليوم. دابا كسؤال هو كومون شوازيغ لو سولفون، كيفاش نختاروا داك المذيب. اون ايفيكتوي ليكستراكسيون بار سولفون دو لوكا ليبتول، شوازيغ لو سولفون كونفونابل. مثلا غنختاروا واحد التقنيه ديال الاستخراج واحد العنصر، عطوني هنا كمثال مجموعه من المذيبات، عطونا لا سيكلوهكسان، تولوين وليثانول. هنا ضروري نختار واحد العنصر، واحد المذيب. هنا غادي نقارنوا، نرجعوا دائما للدرس، غادي نشوفوا لا دونسيتي، لا ميسيبيليتي ا لو بيان لا سوليبيليتي دو كاليبتول. دونك هنا غنشوفوا لو سيكلوهكسان الكثافه ديالو 0.78، تولوين كذلك 0.87، ليثانول 0.79. يعني كيبان لي ان الكثافه ديالهم كلهم مذيبات موان دونس كولو. هنا كما كنعرفوا ان لو الكثافه ديالو كتساوي 1. لا ميسيبيليتي ا لو، لو سيكلوهكسان نون ميسيبل ا لو. دونك هذا يعني يمكننا نختاروا هذا المذيب هذا. لو تولوين نون ميسيبل ا لو، دونك يمكن اختياره، بينما الايثانول ميسيبل ا لو. اذا هذا ممكن، هذا الايثانول هذا او هذا المذيب يمكن الاستغناء عنه، يعني نحذفوه من القائمه ديال اختيار المذيبات. الور فاش يعني نستغناو على واحد المذيب كالايثانول، لان يذوب او لا ميسيبيليتي او قابل للامتزاج مع الماء، تنستغناو عليه. وتنختاروا دابا بقاو لينا لو سيكلوهكسان مع لو تولوين، كلهم نون ميسيبل افيك لو، ولكن غادي نشوفوا لا سوليبيليتي ديال ليسبيس شيميك في لو سولفون. كنلاحظوا انه في السيكلوهكسان الي تري امبورطونت، في لو تولوين الي فيبل، يعني ان الذوبانيه دائما كنشوفوا النوع الكيميائي للذوبانيه ديالو كبيره في المذيب. دونك هنا غنختاروا لو سيكلوهكسان وغادي نستغنوا على تولوين. دونك هذا هو لو سولفون كونفونابل او المذيب الملائم، هو لو سيكلوهكسان. دونك اعتماد على الجدول او معطيات الجدول. دابا غنشوفوا الفقره الاخيره هي البرانسيب دو كروماتوغرافي سور كوش مانس سي سي ام، يعني العمليه ديال الفصل باستعمال واحد الطبقه رقيقه. لا كروماتوغرافي est un procédé de séparation et d'identification d'espèces chimiques présentes dans un mélange. يعني هذه العمليه هي ديال الفصل والكشف عن الانواع الكيميائيه المتواجده في الخليط. هنا كنستعملوا واحد لاكوش مانس او طبقه رقيقه، يعني مختاره، تكون عندنا في المختبر. هذا هو التعريف. Cette technique permet de séparer les espèces chimiques présentes dans un mélange homogène. يعني عندنا واحد الخليط اللي هو متجانس، نستعمل هذه التكنيك باش نفصلوا الانواع الكيميائيه. Pour effectuer une CCM on utilise deux phases، يعني كنستعملوا مرحلتين ولا طورين. L'une fixe donc phase stationnaire أو طور ثابت، couche de gel de silice déposée sur une plaque d'aluminium ou plastique. donc هناك la phase stationnaire أو الطور الثابت هي الطبقة، ça veut dire la couche mince. و الفاز موبيل أو الطور المتحرك كنستعملوا لو ليون ولا المذيب. l'autre mobile appelé phase mobile ou le lion si le solvant dans lequel les constituants de mélange sont plus ou moins solubles. هنا كنستعملوا المذيب حيث الانواع الكيميائيه الاخرى كتكون اقل ذوبانيه في هذا المذيب هذا. داكور. اذا باش نستعملوا هذا لا سي سي ام ضروري لنا من واحد لاكوش مانس فيها دو فاز ستاسيونير او طور ثابت اللي هي لا بلاك، وفاز موبيل اللي هو طور متحرك اللي هو لو ليون او المذيب. لا سي سي ام سو ديرول اون 3 ايتاب، يعني هاد لا سي سي ام تحتاج 3 ديال المراحل: préparation de la cuve, préparation de la plaque et l'élition. préparation de la cuve ça veut dire تحضير ديال داك الكأس او الاناء اللي كنديروا فيه ديك لا سي سي ام. préparation de la cuve, placer le lion dans la cuve puis fermer la couvercle. نحاولوا نديروا داك المذيب ديالنا في واحد الكأس ونغلقيه واحد السداده بطبيعه الحال هي لا كوفركل، وتيكون عندنا فيه هذاك المحلول او ليليون. بريباراسيون دو لا بلاك
tracer au crayon un trait de 1 centimètre du bas de la plaque. نحاولوا نرسموا واحد الخط عند 1 سنتيمتر من الأسفل. Sur ce trait, tracer les petits points à 1 centimètre de distance où seront déposées les tâches. يعني كنحاولوا نرسموا كذلك بعض النقط بيناتهم 1 سنتيمتر، وهذوك النقط هما فين كنحاولوا نديروا هذوك البقع ديال الأنواع الكيميائية المتواجدة في الخليط بطبيعة الحال. Déposer à l'aide d'une micropipette les solutions sur chaque point. غادي ناخذوا في كل نقطة كنديروا فيها المحلول، مثلا واحد المحلول X لو ميلونج، واحد المحلول A في لو بوين A، واحد المحلول B في لو بوين B. داكور، يعني شاك سوليسيون تنديروه في ديك النقطة. الور المرحلة الأخيرة هو أننا كنوضعوا ديك لا بلاك في لا كيوف، يعني في داك الإناء، وغادي نلاحظوا الهجرة ديال هذوك الأنواع الكيميائية لو لون دو لا بلاك. ديبوزي à l'aide d'un micropipette، يعني هذوك لي سوليسيون في شاك بوين. لوليسيون المرحلة الثالثة هي بلاسي لا بلاك دون لا كيوف، فيرمي et laisser l'ollution diffuser. فاش كنديروا هذيك الصفيحة في الإناء كنلاحظوا أن هذوك لي طاش أو النقط يعني تنتشر أو تهاجر طول تلك الصفيحة، بمعنى أن كنلاحظ مجموعة من لي طاش بليزيور طاش، بحيث أن شاك طاش فهي تميز عنصر معين. بلاسي لا بلاك دون لا كيوف et fermer et laisser l'ollution diffuser، كنخلو داك المذيب فهو ينتشر le long de la plaque. أخيرا هي arrêter la CCM lorsque le front du lion est arrivé à 1 centimètre de haut de la plaque. يعني كنوقفوا هاد العملية ديال لا CCM فاش يوصل لنا داك المذيب ل1 سنتيمتر من الأعلى. puis sortir la plaque، نخرجوا هذيك الصفيحة، يترسي au crayon le front de le lion، يعني الجبهة نتاع المذيب، puis sécher la plaque، فنقوم بتجفيف هذه الصفيحة، وكيكونوا فيها مجموعة من البقع بليزيور طاش. غير هناك بقع يمكن رؤيتها بالعين المجردة، يعني عندها ألوان، وكاينين دي طاش اللي ما نقدروش نشوفوهم بالعين المجردة، كنحتاجوا العملية الأخرى اللي هي لا ريفيلاسيون، يعني الإظهار ديال البقع. دون لو كا دو كومبوزي ان كولور، يعني في بالنسبة للأنواع الكيميائية الغير اللي ما عندهاش لون، il est nécessaire de faire apparaître les tâches. c'est l'étape de révélation. ضروري ما نستعمل واحد المرحلة ديال إظهار لا ريفيلاسيون à l'aide par exemple، كنستعملو كمثال فهاد لا ريفيلاسيون كنستعملو مثلا لي ريون الترافيولي أو الأشعة فوق البنفسجية، ريفيلاسيون UV، يعني كنستعملو واحد الضوء placer la plaque sous une lampe ultraviolet et entourer les taches colorées. donc يتم يعني إظهار هذه البقع باستعمال إضاءة ديال الأشعة فوق البنفسجية أو بيان ultraviolet. كاين كذلك استعمال la révélation à l'iode باستعمال اليود. dans un flacon placer la plaque et quelques cristaux d'iode puis boucher les taches apparaissent. donc كنديروا هذوك البودر ديال الديود وكيظهروا لنا هذوك البقع في لا بلاك، بحيث انه شاك طاش فهي تكافئ واحد النوع كيميائي معين. دونك هذه تقريبا العمليه او المراحل ديال انجاز لا سي سي ام. دابا غنشوفوا كيفاش غادي نتعاملوا مع ديك لا بلاك او l'exploitation de la plaque CCM. une espèce chimique maigre de la même façon qu'elle soit pure ou dans un mélange. donc هنا هذوك الانواع الكيميائيه فهي تهاجر بطبيعه الحال طول الصفيحه، يعني سواء كانت في خليط او كانت يعني خالصه بنفس المسافه من نقطه الانطلاق او من خط الانطلاق. نعتبروا هذه البدايه ولا ذوك النقط خط الانطلاق ومن بعد خط الوصول. des espèces chimiques identiques maigres à des hauteurs identiques sur une même plaque de CCM. الأنواع الكيميائية المتشابهة يعني كتقطع واحد المسافة متساوية ولا في الارتفاع على الصفيحة CCM.
يعني أنا من بعد كنستنتجو مثلا إلا عندي دو طاش عندهم لا ميم موتور نفس الارتفاع، إذا سو سون دو زيسبيس أو نوعين كيميائيين متشابهين أو بيان إيدونتيك. داكور. من بعد ما حسنا على هاد لي هوتور أو الارتفاع غادي نشوفو في الفقرة الموالية هو كومون كالكولي لو رابور فرونتال أو النسبة الجبهية عفوا من خلال هذا المثال هذا. دونك عندنا مثال توضيحي هنا الطور الثابت فاز ستاسيونير، فرون دي سولفون جبهة المذيب، خط الوضع ليندو ديبار أو خط الانطلاق ولا كنديرو فيه دوك الأنواع الكيميائية. هنا كنلاحظ مجموعة منها لي طاش أو البقع. دابا غنحسبوا لو رابور فرونتال أو النسبة الجبهية، الرمز ديالها هو ار اف. هنا كتلاحظوا أن عندي واحد المسافة اش كبيرة هي بين خط الانطلاق وجبهة المذيب. هنا بوتيت اش هي هذه المسافة بين خط الانطلاق و نقطة أو البقعة، ارتفاع ديال البقعة بوتيت اش. إذا لو رابور فرونتال كتعريف هو اش صغيرة على غرون اش افيك بوتيت اش هي لاتانت بار ليسبيس ايتوديي، يعني الارتفاع اللي كيوصلوا لنا الكيميائي المدروس، وغروند اش هو لا ووتور اتانت بار لو ليون اللي كيوصلها لنا المذيب. وهكذا يمكن حساب يعني الرابور فرونتال. وكيمكننا حذلك معرفة الذوبان لا سولوبيليتي ديال ليسبيس شيميك دون لي ليون تختلف من نوع إلى آخر بالمقارنة هذا الرابور فرونتال.